كنعرفوا بان جواد اقدار راه ابن ديالي. جواد اقدار اللي لعب اللي دخل افيك ان سور كلاسمون à 16 ans لعب في ليكيب بروميير. دونك il a été surclassé avec 2 certificats médicaux au moment اللي في ذاك الوقت في المغرب 17 عام ما سوركلاسا ان جوار. سوركلاسا جواد اقدار وكان نعمه اللاعب مخلص مربي. نعم. Il a été surclassé en 2000, alors que ouais, il est né en septembre de 84. 84 où il a joué l'année 2000-2001, donc من début de saison. وكنعرفوا بان دايور السيركلاسمون ديالو اللي جرات عدد اللاعبين بحال اللي لعبوا في لاج جونيور بحال صلاح الدين عقال، بحال تيفاني، بحال بودلال، غفير، لا وراد 79 وراد معايا تيتولاريزا، معايا دار كابيتان ديكيب. الدراري هادو اللي كانوا لاج جونيور ولعبوا في السينيور، رفيق عبد الصمد، هما كاينين 7 ولا 8 اللي استطاعوا انهما يتكلاساو سيزيامين في العام الاول ديالهم، ودراري اللي راكم عرفتوا من بعد المسيره ديالهم زياده على وحدين اخرين اللي ما كتبش لهم الله، بحال التعبات، بحال الدراري اللي وحدين بحال دابا تقريبا بروميي بيتور غفير باسكو جاب دوزيام بيتور فلاني حيت زاويت ماركي 7 البيلانتيات هذاك العام، الور كو هو تا بينالتي وجا من موراه بجوج البيوت، علما ان المقابله الاخرى دارت الريجي طابا 3-3 مع سطات و3 ديال اللي ماركات الريجي زاويه 3 البينالتيات في هذاك النهار باش قدر يفوت غافيه. دوماج بحال هاد الوليد وكانت والله يرحمه اقدار. Je tiens une chose, c'est à présenter mes condoléances à la famille de Nagda. J'ai appris ça ce matin. J'ai appris ça à la fin. Son décès ce matin par la bouche de Zacharia. Donc voilà, c'est toujours délicat. C'est un garçon que j'ai connu il y a 5 ans et donc on a fait un parcours ensemble. C'est toujours dramatique de voir un garçon comme ça disparaître. Voilà. C'est comme quoi, comme je disais aux joueurs, la vie elle tient à 1 seconde. Et j'ai dit, le plus important c'est que dans la vie on puisse exister. Voilà, c'est jouer, qu'est-ce que vous avez comme retenue, qu'est-ce que vous risquez quoi, la peur de quoi, rien du tout. Et quand on voit le match, mais j'ai l'impression toujours de répéter toujours les mêmes choses et vous me reposerez toujours les mêmes questions quand... بسم الله الرحمن الرحيم. اولا كنقدم التعازي ديالي لاسره جواد اقدار الصغيره والكبيره، انا لله وانا اليه راجعون. صراحه تلقينا هذا الخبر بصدمه، لان كنا كنعرفوا الاخ جواد كان لاعب في المقابله، فاذا به كنسمعوا انه توفى، وهذه كما تيقولوا العمر ديالو انتهى، وانا لله وانا اليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كلنا أسف القضاء اللي صاب الأسرة الرياضية المغربية، القدر اللي صاب الأسرة الصغيرة ديال المرحوم جواد أقدار، القدر اللي صاب الفريق اولمبيك خريبكا والناس ديال مدينه خريبكا اللي ضاعت في رياضي كبير، باقي فريعان الشباب ديالو اللي لعب دولي مثل المغرب عده محافل دوليه، اللعاب اللي عطى الكره المغربيه الكثير وخاصه مدينه خريبكا، اللعاب اللي شارك في الالقاب، اللعاب اللي اخلاق كبيره، اللعاب اللي بكل صراحه نتمنى الله يتغمدوا بالرحمه ديالو، هذا هو اللي نقدروا نطلبوا ليه في هذا النهار، وانا لله وانا اليه. الله يرحمه كان اخ صديق، كان بالنسبه لي اخ
كان مزيان معنا، كان ولد عائله وفقدته حتى راحوا فقدوا المغرب كامل اللي كيعرفوا اخلاق عاليه. وحنا تعادينا الاسره ديالو اللي فقدنا واحد منا بحال مشى واحد من العائله. وانا كنقول لهم احنا ديما غيبقى في البال، ما عمرنا ولا غنساوه، وهي هذه سنه الحياه الحقيقة الصدمة كانت قوية، ماشي على عائلته، علينا حنا أصحابه وعلى الشعب المغربي. فتنتمنى أن أي واحد دعا معاه وتنقولوا الله عز وجل الله يرحمه، الله يوسع عليه، وتنتمنوا ليه إن شاء الله الجنة إن شاء الله. زود أقطار لاعب خالون، لاعب مثالي تعاون الناس تعاون الجميع، نتمنوا ليه الجنة إن شاء الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. خاص باش يدخل الالومنيوم ويدخل شي جوج كاميرا